يا صحابي، كل سنة وانتو طيبين. النهاردة عيد الأضحى وجبت الخروف بتاعي. ايه رأيكم بقى في خروف الجميل الكيوت ده؟ هلعب بيك طول اليوم ومستنية صاحبتي إلسا. ايه ده؟ إلسا جت؟ إلسا جت؟ اروح افتح لها الباب بسرعة. ازيك يا بسنت، عاملة ايه؟ كويسة؟ كل سنة وانتي طيبة. ايه الخروف الجميل بتاعك ده؟ ممكن العب بيه شويه؟ انا برضو عندي ليكي مفاجاه، انا برضو جبت خروف جميل هورهولك. انا جايباه معايا اصلا عشان نلعب مع بعض. حلو قوي. ايه رايك يا بسنت؟ خروف حلو قوي. الله، جميل خالص يا إلسا، ده كمان لابس كوفيه لون فستانك. يلا نغني الخروف انا وانتي. ايوه فكره جميله، يلا نغني الخروف انا وانتي. خروف يا خروفي، لابس بدله صوفي، ليك قرنين واربع رجلين، بحرف العيد كبير. يلا يا خروف امشي، احنا راكبين الخروف. انا خروفي ماشي. خروفي ماشي اهو، خروفي ماشي اهو، خروف جميل. ماما ماما، هو خروف الجميل ده هنذبحه يا ماما؟ لا طبعا يا بسنت، ده لعبة يا حبيبتي، دوت انت تلعبي بيه انت وزميلتك، لكن احنا عندنا الخروف الكبير بتاعنا اللي المفروض بيتذبح. كل سنة وانت طيبة. شكرا يا تانت. العفو يا حبيبتي يا إلسا، يا جميلة يا شطورة. العبي انت وبسنت يلا عشان النهاردة العيد. ماشي يلا يا بسنت نلعب بيه. يلا هنروح فين في العيد يا بسنت؟ هنروح الملاهي عشان نتفسح ونركب الزحلية يا إلسا. انا عايزة اركب المرجحة والزحلية. وانا يا إلسا هركب العربيات، بقيت شاطرة قوي في ركوب العربيات، بقيت بعرف اسوق يا إلسا. وانتي اخبارك ايه؟ بتحبي العربيات اللي في الملاهي؟ ايوه بحبها يا بسنت. ازيك يا خروف، عامل ايه؟ انت اسمك ايه؟ انا اسمي خروف. هتتذبح امتى؟ بكره اصلا.